okay هون عم يقول لك صاحبك ال noob كيف يطيح ال knock ويعاود يرجع نفس ال spawn. ايوه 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 بعرفه بعرفه بعرف هذا معلم، بعرف هذا، بعرفه بعرفه هذا شباب، هذا اللاعب شباب اكيد كلياتكم موجود بكل squad موجود هيك نوع من اللاعبين يا جماعة. okay عندك اللاعب معلم صاحبك تكون تلعب fight ات كذا، بتروح بيروح حاله بينزل knock، بتروح بترجع بتساعده، برجع بنزل knock، برجع بنوت معلم، خلص اكيد بتعرفوا، اكيد موجود اللاعب، موجود موجود. بت معاكي كده تدخل راح Free Fire مع squad عشوائي. ايوه عمري 15، انت كم؟ اذا متجوزة يلعن جوزك. فيني بنصحك معي مصاري. مو طبيعي مو طبيعي يعني جد. هذا معلم نوع من الخواريف اللي ايام زمان، يعني ما بعرف انه حتى موجودين ولا كيف يا شباب، بما انه صار لي زمان ماني داخل على اللعبة، بس ولكن عم برجع شوي شوي، عم برجع عم برجع شوي شوي باللوز وكل شيء تمام التمام. بالمناسبة يا طيبين الله يسعد اياكم شباب، بنكمل بال reaction ات الموجودة هون معلم وبالهبل اللي رح نشوفه مع بعض بعد شوي. الله يسعد اياكم شباب. بالمناسبة فتحت قناة جديدة شباب، اللي ما شافها يروح يشوفها يا طيبين، الرابط تحت بالوصف. okay هون عم بيقول لك دخل معنا YouTuber انا واصحابي. ايوه YouTuber صاحبي. والله ما ابيعهم مقابل لو تعطيني كاش حتى في شنطة ما اخذ، لان خويي قيم واخلاق وذوق وتعامل وعشرة. المليون هذا يروح يجي يا اخوي، ايش دعوه؟ مستحيل ابيعه. وانت يا ابو الشباب تبيع خويك مقابل مليون؟ 100,000 الله يطول عمرك، اثنينهم. قال له معلم ببيع اصحابه وببيع كل شيء انا معلم. okay هون عم يقول لك squad ي كلهم مات بعد ما قالوا عني bot وما عاد اي فايده، بس وضع معلم في تكتيك. ايوه ما ليش تساعدوني معلم، قاعد معلم. انا شخصيا شباب كنت عم بعمل هالشيء، شخصيا انا كنت عم بعمل هالاشياء صراحة يعني. اوبا هون مين اللي صار معه كذا قبل كذا؟ حتى شو؟ ايوه معلم CM سكايلر، CM سكايلر، مين ما صارت معه هاللحظات يا شباب؟ مين ما صار معه معلم؟ الكل لاعبين Free Fire معلم، كلهم كلهم. سووني عم ياخذ راح انا اصحابي بال peek، لكن عندي token بكل شيء. ايوه peek و peek صوت shotgun. النجدة النجدة لا ارجع حبيبي، ارجع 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 ارجع. لما اقول لصاحبي يشتري ال sniper ويشتري فعلا. كوكب جدعنه، ده انت اجدع من السقا يا ايه يا اخي. عم يقول له هو انت ازاي جدع كده؟ جدع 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 جدع. تمام هون عم يقول لك صاحبك اللي اعتزل من 2021 رجع من الغش بقضيمه. باهي باهي تروح باهي امشي افسر لك. هذه حومتنا ذي الجميلة تأسست عام 1896 قبل الميلاد، تأسست على يد العالم الكبير كريستوف كولومبوس. كريستوف كولومبوس. لا والله صراحة يا شباب، أنا صراحة يا شباب لما كنت تارك اللعبة فترة okay، ولما رجعت شفت هالتغير صار معي هيك مثل blocage معلم، ما عاد افهم شو عم يصير، صايرة معي أنا صراحة، صايرة معي. okay جارينا على اليسار ولاعبين Free Fire. okay راح يصير هنالك أنشطة غير. يلا ابلع، يلا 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 معلم مع two headshot باللوز. okay normal player pro player. ايوه الله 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 حركاتك يا جميل. ايوه شو هذا؟ okay الاسلحة، shotgun ات ما shotgun ات، مدرسة و Free Fire. اوبا اوبا الضغط شغال معلم. هاي شنو هاي؟ والله حلو الفكرة هاي، حلو والله. تمام يلا تكون تمرين معلم، كله عم يتاب مرة. يلا sport، يلا كله على sport، يلا يا شباب، يلا يلا يا sport sport sport. ثواني شو هذا؟ Free Fire the best in the world. وهذا الناس كيفاش يمشوا؟ اي والله صح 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 صح، هاي اؤكدها معلم 100%. اوبا squad ي معلم. والله اسطوري معلم، لقطة اسطورية عملها هذا، عن جد اسطوري. ما شو squad، واحد عم بياكل، واحد عم يضرب، واحد بيفسي. كل واحد في مكان يا جدك. اوه هذا عم يطير، كل واحد في منطقة. اي والله صح، هذا الشيء صح صح، هذا الشيء، هذا اللقطة هي مزبوطة. هذا عندك الاخير معلم ما له فهمان شيء شو عم يصير ودايخ. okay كنت ماشي في الطريق. دوست في حتة خرا، قطعت رجل البنطلون ولسه في حتة خرا، جبت بنطلون جديد ولسه في ريحة خرا، قعدت في البانيو يومين ولسه في ريحة خرا، وتريني ماسك الخرا بإيديا، ماسك الخرا. معي كل مرة عم يخلوا لا تمشي معي كل مرة بالغلط. headshot كذاب. طيب خلاص اسف ما قصدي، كل مين هلا يروح بطريق ما عاد اصدقك. okay شو عم يخلك هون؟ عم يخلك هذا اللاعب اللي بكمل fight يهرب. اوبا مزبوطة معلم، اهرب حبيبي اهرب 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 حبيبي اهرب، مالك شو بدك وجع راسوني، اهرب روح خذ ال zip line وتوكل على الله. اوبا 2030 Free Fire، معقول هيك تصير؟ ثواني شوي. اوبا ايه 2024، معقول بعد 6 سنين تصير شباب هيك الواقع Free Fire بس. اوه damn والله شيء حلو، والله صراحة شيء حلو. توقعوا شباب Free Fire يعني هيك تصير ب 2030 كانت ولا 40، او ممكن شو تتوقع معقول Free Fire تبقى من هون ل 2030؟ اكتبوا بالتعليقات. ثواني ثواني عم يخليك لما تلزم صاحبك في room، صاحبك حاطين عليه صاحبك من الحمار. okay اسمع، ايوه ايوه ايوه، وبيصرخ معلم غدار وسامي انا هزمت وايد 7 8. يا الله. هون ثواني عم يقول لك كل ما تدخل squad عشوائي من العالمي يطلعوا كلهم بنات. هو عصام الشباب. الله عليك يا لطفية، منين جبتي هالنافة؟ ابن عمي شو رايكم نلعب لعبة خبطة ومين؟ خبطة ومين؟ ايه ايه ليش لا؟ اصل الله وقت كنت العب انا واخي معتز بالحارة، ايه والله ذكرتوني انا وصغير. تعالوا تعالوا. لا تغش ابن عمي ها. لا لا يا زلمة. okay عم يقول لك هون لما العب مع صاحبي اللي بيروح يبش لوحده، هات لنشوف. الحكاية مش كده يا حاجة، الحكاية ان الباشا بيتكتك ويخطط لوحده، عايش في زريبة، لا بيشور حد ولا بيكبر حد. الحكاية مش كده يا حاجة. مزبوطة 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 مزبوطة، الكلام 100 100 يا جدع، الكلام 100 100. ايوه هون عم شو عم يقول لك انا مع صاحبي اللي عمره ما كسب room. تمام. النهارده انا حبيت اجيب لكم ضيف معايا، والقط بتاعي. هو القط عنده مرض نفسي. ايوه بنحاول نعالجه، هو مصدوم من الحياة وبيقول مكتئب جدا، فاحنا نحاول نفهمه ان الحياة حلوة. طيب الحياة حلوة يا حبيبي، حلوة الحياة حلوة. النهارده انا حبيت اجيب لكم ضيف. okay اعزائي الكرام، وهيك بكون انتهى مقطعنا اليوم. ان شاء الله استمتعتوا بالمقطع، اذا تحبوا شباب نكمل هيك سلسلة هيك مقاطع يعني ونكمل فيها، اكتبوا بالتعليقات حبايبي. طيبين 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 يا طيبين، اكتبوا بالتعليقات. okay واشوفكم على خير، ولا تنسوا حبايبنا بالرابط تحت بالوصف للقناة الجديدة.